عليكم الخوت، مرحبا بكم في موديول جديد. ما تنساوش انكم ديروا سبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس. وبخصوص الناس اللي عندهم باي بال ما تنساوش انكم تبرعوا القناة، غتلقاو اللين هنايا وغتلقاوه في الديسكريبسيون. وشكرا لكم بزاف. السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. الكمالة ديال الجيغاش. المهم ما تسمحوا لي كنهضر بشويه حيت مريض شويه وفيه النعاس داكشي علاش. المهم كنا شفنا لانترودكسيون ديال الجيغاش في الفيديو اللي قبل. شفنا واحد التقديم على الجيغاش كيفاش كانت وكيفاش ولات، بان كانت جيستيون دو بيرسونيل ومع الوقت ولات جيستيون دو ريسورس هومان. علاش؟ شفنا علاش في واحد الريزومي على شكل هاد الطابلو هذا، انها كانت كونسيبسيون تراديسيونيل كانت كتسمى جيستيون بيرسونيل، وكانوا لي باترون او لي ريكروتور او الناس اللي عندهم الشركات واللي كيمتلكوا الشركات كانوا كيعتقدوا ان البيرسونيل او الخدامه ديالهم او العمال ديالهم او الشغيله ديالهم كانت كتشكل لهم واحد العبء ثقيل. هذه النظره القديمه ديالهم. من بعد منين طرا واحد الاحداث اللي هما عباره على احداث اقتصاديه اجتماعيه تكنولوجيه، هاد الاحداث هما اللي غنشوفوا في هاد الفيديو هذا. المهم طرا احداث اللي خلاو ان الملاك ديال الشركات لي باترون او لي ريكروتور يبدلوا النظره ديالهم للبيرسونيل، وما بقاش البيرسونيل كيشكل لهم واحد العبء، ولكن ولاو كيشوفوه كانه واحد المصدر مهم ديال الدخل. حيت انا البيرسونيل الشركه بلا بيرسونيل ما كتسوى والو. هكا ولاو كيشوفوا هاد النظره. وفي هاد الفيديو غنشوفوا العوامل اللي خلاو الجيغاش تكون اولا تولي هي لا جيغاش، بمعنى ان لا جيستيون دو بيرسونيل شنو هما الحوايج اللي خلاوها تبدل من لا جيستيون دو بيرسونيل، هم انها تشوف البيرسونيل كيشكل ليها واحد لوكو، تطور وتولي الجيغاش وتولي كتعتبر البيرسونيل كيمثل ليها واحد المورد. الوغ غنبداو بالديفينيسيون ديال الجيغاش. جو بونس كنا ديجا شفنا، لا ما نبداوش المهم الديفينيسيون قبل بعد ما ندخلو في الديفينيسيون غنشوفو شنو هما العوامل اللي خلات لا جيستيون دو بيرسونيل تولي او تحول للجيغاش. هاد العوامل درتهم في هاد الطابلو هذا. كاين عوامل تكنولوجية واجتماعية واقتصادية. Technologique, le développement technologique exige l'entreprise à s'adapter ses personnels avec ce changement au profit d'augmenter la productivité. نعطيكم مثال. شحال هادي كانوا الناس كيخدموا بأدوات اللي هي تقليدية. مثلا نعطيك اكزومبل غير الحرث كانوا شحال هادي الناس اللي كانوا كيحرثوا، ومن بعد مع التطور ولاو كيقادوا خشبات وكيربطوهم مع الخيل او الحمير وكيجروهم في الارض وكتم عملية الحرث. من بعد جات المكننة، انهم دخلوا لي ماشين لهاد القطاع هذا. ما كنهضرش غير هاد القطاع، غير في القطاع ديال البناء في عملية الحفر كان البيرسونيل كيهز البالا وكيبقى يحفر بيديه. من بعد التطور جا التراكس، جا ادوات ديال الحفر. وشنو فرض هادشي على الشركات؟ فرض هادشي على الشركات انها خصها دير فورماسيون للبيرسونيل ديالها باش يعرف يخدم هادوك لي ماشين. الوغ ها واحد التحدي الاول. من بعد ما كانت الشركه كتعتبر ان البيرسونيل بحال الحمار حاشاكم خصو يقوم بالعمليه بيديه، من بعد التطور التكنولوجي ولات مفروض عليها انها خصها دير لي فورماسيون، لان الا ما دارش لي فورماسيون حتى واحد ما يخدم هذوك لي ماشين، والخدمه غتبقى ديما ثقيله، وغيجيو شركات منافسين ليها وغيستعملوا دي تكنولوجي جداد وغيفوتوها في الخدمه والشركه غتبدا تنهار. الوغ هادشي بحال قلتي امبوز على الشركات باش انهم يديروا دي فورماسيون للبيرسونيل ديالهم باش يسويفيو هاد التقدم التكنولوجي. دابا غندوزو social. Changement de style de vie impose sur les entreprises de rendre en compte la communication interne et la motivation du personnel. من بعد ما بانوا الشركات، المهم من بعد ما تطورت الأمور تقنيا، دابا ولات كتطور
اجتماعيا. ستيل دو في ديال الانسان بصفه عامه تبدل. الا لاحظتوا المعيشه اللي كانوا كيعيشوها جدودنا ماشي هي العيشه اللي عاشوها والدينا، وماشي هي العيشه اللي كنعيشوها حنايا حاليا. وهذا الشيء خلى من الشركات انها تبدل النظره ديالها للبيرسونيل ديالها وللحياه الاجتماعيه ديالو، لان شحال هادي كانت كتعتبر ان داك البيرسونيل جاي كيخدم على ولادو، والباترون كيدير فيه ما بغا وعارف انه ما غيقدرش يهز صوتو، ما غيقدرش يكيتي هذيك الخدمه، لانه انه خدام على ولادو. دابا هاد النظره كامله تبدلات. هي مازال حاليا صراحه مازال حاليا، ولكن نوعا ما تبدلات وكتمارس على واحد الفئه معينه. هذيك الفئه معينه هي اللي كتلقاهم هما اللي ما قاريينش، اولا اللي عندهم واحد النيفو ديتود اللي قليل، اللي الا لقى خدمه كيشد فيها. اما بنادم اللي ديجا عنده نيفو هارب وعارف راسو انه قادر، الشركه كتخوف انها تخسرو، ونهار كيحط الديميسيون ديالو كتولي هي كتموتيفيه، كتقولي نزيد لك في الصالير، نعطيك دي بريم. كتولي كتموتيفيه فيه غير باش يبقى معاها، لانها عارفه الا فقداتو ما غتلقاش شي واحد بحالو. باغ كونطخ الا كان شي واحد نيفو ديالو عادي وقال لها نحط الديميسيون، تقول ليه سير في حالاتك، لانه ما كيديرش شي حاجه اللي سبيسيال، ما عندوش شي كيفاش نقول لكم، شي حاجه اللي نادره، فهمتوني. المهم التغيرات ديال ستيل دو في فرضات على الشركات باش انها تبدل لا كومونيكاسيون انترن، وانها تعتبر البيرسونيل كسورس كمصدر، ماشي كعبد. وبطبيعة الحال كتموتيفيه بدي بريم دي زافونتاج الى اخره. وعندنا التطور الاقتصادي. التطور الاقتصادي داخل فيه الاقتصاد بصفة عامة، وداخل فيه قوانين اقتصادية وقوانين تشغيل. التطور الاقتصادي والتطور ديال القوانين حتى هو انسيستا على لي زونتربريز باش يطلعوا ويبدلوا لا استراتيجي ار اش ديالهم، يعني استراتيجي اللي كيتعاملوا بها مع البيرسونيل ديالهم باش تكونوا واحد الفليكسيبيليتي ما بين سوق الشغل وما بين الشركات وما بين البيرسونيل وما بين البوزوان ديالها. وهاد العوامل هما اللي اثروا على لا جيستيون دو بيرسونيل باش تولي جيغاش، وهاد جيغاش غتجيب بواحد لي بوليتيك جداد، واحد السياسات جديده اللي هما اللي غنشوفوهم دابا في الديفينيسيون وفي لي دومين ديال الجيغاش. Alors, GRH, la gestion des ressources humaines est un ensemble de politiques et de mesures ayant pour objectif de mobiliser, développer, motiver les ressources humaines au profit de la productivité ou le rendement d'une organisation, ainsi qu'améliorer la performance du personnel et la gestion du conflit au sein d'une entreprise. Alors, la gestion du personnel est واحد المجموعة ديال القوانين أو السياسات اللي عندها واحد l'objectif انها تموبيليزي. ومن بعد نرجع نشرح لكم هاد موبيليزي شنو هي. ديفلوبي موتيفي هادو راه باينين. لي ريسورس هيومان هي واحد السياسات اللي جات باش تحرك لينا وديفلوبي لينا وتموتيفي لينا الموارد البشريه ديالنا اللي هما البيرسونيل. هادشي كامل باش تطلع من لا برودكتيفيتي، من الانتاجيه والمردوديه ديال الشركه. وبطبيعه الحال باش تطلع من الاداء من لا بيرفورمانس، يعني الاداء ديال لي بيرسونيل ديالها، وانها كتجيري لي كونفلي اونتر لونتربريز والبيرسونيل اولا اونتر البيرسونيل اي اوتر بيرسونيل. دابا نرجع لكم الموبيليزي كاينه موبيليزاسيون انترن و اكسترن. انترن هو ان البيرسونيل كيتشونجا من البوست للبوست، يقدر يكون ميم بوست يعني ميم غراد، يقدر يكون واحد الغراد سوبيريور. الا كان في ميم غراد كتسمى موبيليزاسيون، الا كان من غراد عادي لواحد الغراد اللي هو سوبيريور اللي هو طالع كتسمى بروموسيون. وكاينه موبيليزاسيون اكسترن. موبيليزاسيون اكسترن هي اننا مثلا عندنا واحد الشركه في الرباط والفرع ديالها في كازا، واحد البيرسونيل خدام معنا في الرباط، حيدناه من الرباط وصيفطناه يخدم في كازا، هذه كتسمى موبيليزاسيون اكسترن. الديفينيسيون واضح. كنت قلت لكم بلا جي ار اش كانت ديجا جيستيون بيرسونيل، وشفنا العوامل اللي خلات تبدل من الجيستيون بيرسونيل للجي ار اش.
وهاد الجيغاش جات بسياسات جديدة اللي هي في الديفينيسيون هنايا est un ensemble des politiques، يعني واحد السياسات جديدة اللي جابتها الجيغاش. شنو هما هاد السياسات؟ هما اللي غنشوفو دابا، هما لي دومين دو لا جيغاش. هاد السياسات اولا جات بواحد السياسة ديال الريمونيراسيون بيرسونيل، عندها علاقة بالريمونيراسيون. والريمونيراسيون هو واحد الكونتر بارتي ديال لو ترافاي، يعني واحد شنو هو الكونتر بارتي بالعربية ما عقلتش عليه. المهم هو واحد الكونتر بارتي ديال لو ترافاي، وكيسمح لينا باش نموتيفيو البيرسونيل. تخيل معايا شي واحد خدام فابور، واش غيبقى ديما خدام؟ فهمتوني؟ يعني ما تكون حتى شي موتيفاسيون غيخرج من خدمته، لان ضروري خص واحد الكونتر بارتي، واحد المقابل. هو الكلمة عاد جات واحد المقابل ديال هذيك الخدمة. وشنا هي السياسة اللي جابتها الجيغاش؟ هو ان الريمونيراسيون خصها تكون سوا فيكس، فاريابل، او لا انديفيدواليزي. فيكس بمعنى ان الريمونيراسيون كتكون فيكس على كاع لي بيرسونيل، وهاد القضيه ما كايناش حاليا، لان ما كاينش اونتربريز اللي كتعطي واحد الصالير فيكس لكاع البيرسونيل ديالها. لان مثلا باك بلس 2 ماشي هو باك بلس 3، ماشي هو الصالير ديال باك بلس 5. دونك ريمونيراسيون فيكس هي اللي كانت في لا جيستيون دو بيرسونيل. مزيان. دابا جيغاش جات بريمونيراسيون فاريابل، يعني شونجابل، و individualisé. فاريابل هي انها كتبدل مع الوقت. باغ اكزومبل هاد الشهر هذا واحد البيرسونيل خد 4000 درهم، الشهر الجاي يقدر ياخد 4500 اولا 5000. بمعنى ان الفاريابل كتكون فيها الصالير بلس لي بريم. هاداكشي علاش كتكون فاريابل وكل شهر كتختلف. وكاين انديفيدواليزي. انديفيدواليزي هي ان واحد دو بيرسون عندهم باك بلس 2 بجوج، وخدامين في نفس لو بوست بجوج، ولكن واحد متميز على الاخر في الصالير، واحد زايد على الاخر في الصالير. علاش؟ كاينين بزاف ديال العوامل. ممكن ان داك الشخص عنده دي زيكسبيريونس قبل، خدم ديجا في دي زونتربريز ودار دي ستاج، وواحد يلاه مثلا تغوكروتا. يعني كيكون ضروري كيكون واحد الفرق. هذه اول دومين ديال لا جيراج. كاينه لا جيستيون دو كارير. لا جيستيون دو كارير كتعلق باي حاجه عندها بالبروموسيون، باي حاجه عندها بالديفلوبمون ديال البيرسونيل، انه خصو تشونجا من البوست اللي هو ناقص لواحد البوست اللي هو حسن. هذه هي لا جيستيون دو كارير بصفه عامه. est une gestion de personnel au niveau de la promotion et mise en place des procédures de promotion permettant aux salariés de progresser dans le travail. هي اللي شرحت. Gestion administrative, la gestion effective du personnel pour garder l'équilibre entre les besoins et les ressources de personnel de l'entreprise, plan de recrutement et licenciement. Gestion administrative, كتعلق بلا gestion de personnel au niveau des besoins et les ressources. بأنها كتاناليزي البيرسونيل اللي عندها، والبيرسونيل اللي غادي يخرجوا غوتريت، والبيرسونيل اللي ممكن انهم يتيفوليو في البوست ديالهم. وهكا كنشوفوا لي بوست اللي غيخواو، وعلى هاد لا باز هذا كنتبازاو باش نديرو واحد لو بلان دو ريكروتمون من هنا لواحد العام او العامين، سا ديبون كل سوسيتي. وهنا فين كنستعمل واحد لوتيل ديال الجيستيون دو بيرسونيل اللي كيتسمى لا جي بيك، جيستيون بريفيزيونيل دي زومبلوا اي ريسورس. كيكون سو فورم دان طابلو كنديرو لي بيرسونيل لي اون بروموسيون، لي اون ديبلاسمون، لي غاي كيتيو لونتربريز، واللي لي روتريتي، باش كنشوفو لي بوزوان بريفيزيونيل ديالنا، وعليه كنتبازاو باش نديرو واحد الريكروتمون. وعندنا لا فورماسيون. الجيراج كتدخل حتى في لا فورماسيون، وكتفرض على الشركات باش انهم يفورميو البيرسونيل ديالهم باش يكونوا بلو كاليفي، وباش يكون عندهم واحد لو روندمون. وكتدخل كذلك في الموتيفاسيون، انها كتقول لك خصك تعطي البيرسونيل واحد الموتيفاسيون، سواء دي بريم سواء دي زافونتاج. انا مثلا تخلص عليه لابونمون تليفون، تعطي دي بورطابل مثلا كل عام، دي بيسي، دير دي فواياج اورغانيزي. باغ اكزومبل هذاك السيد خدا كونجي مشى لشي مدينه تكري ليه شي دار في ديك المدينه اولا شي فيلا، اولا تخلص عليه لوطيل.
مثلا بغا يسافر على برا، كتكون مثلا ديك لونتربريز كدير واحد الكونفونسيون مع شي شركة طيران وكيخلص واحد لاصوم اللي هي ناقصة مقارنة مع الناس الاخرين. كاينين بزاف ديال الوسائل باش تموتيفي البيرسونيل. وكذلك لا كومونيكاسيون اونتر البيرسونيل، باش كتكون واحد الكليما سوسيال في لونتربريز، يعني كاع البيرسونيل اللي خدامين في هذيك الشركة كيكونوا على شكل أسرة أو لا عائلة في هذيك لونتربريز. وبهذا غنكون ساليت الديفينيسيون ديال الجي ار اش، وكيفاش شنو هما العوامل اللي خلاها تبدل من لا جيستيون دو بيرسونيل لا جيستيون دو ريسورس هيومان، الديفينيسيون ديالها، وفاش شنو هما لي دومين اللي كتدخل فيهم لا جي ار اش. ان شاء الله الفيديو الجاي غيكون على لا تيوري، لي تيوري اللي ساهموا في التطوير ديال لا جي ار اش. بهذا نكونوا سالينا هذا الفيديو. تهلاو. Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.